في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا بكم ومرحبا مشاهدين الكرام والحضور الكرام في خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة، والتي هي من أكبر برامج المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. ضيفنا في هذه اللحظات المباركة فضيلة الشيخ الدكتور صالح الدقلة، المستشار والمدرب الأسري. فأهلا ومرحبا بكم دكتور صالح. حياك الله. بس ترى ماني مدرب أسري. الله يحييك. جزاك الله خير. الحلقة هي بعنوان بناء القيم داخل الأسرة، والكل يطمح إلى أن تكون الأسرة ذات قيمة عالية، سواء في السلوك أو في الأخلاق أو في العادات أو في التعامل. وسنسلط الضوء حول بعض القيم التي من المفترض أن تكون عليها كل أسرة مسلمة، ونطمح أن تكون هذه الأسر ذات قيم إسلامية أخلاقية وسلوكية عالية. بداية دكتور صالح، ما الذي نعنيه بمصطلح القيم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياك الله وحيا الله الأخوة المشاركين، الأخوات المشاركات، ومن سيشاهدنا أو يكون له ارتباط بهذا البرنامج جميعا. وأحمد الله عز وجل على نعمة الإسلام، أحمد الله الذي أطعمنا وسقانا وآوانا وأمننا وجعلنا مسلمين. القيم يا أحبة الكرام لها تعريفات كثيرة، ولو جلس الإنسان يتتبع التعريفات لن يخرج منها بتعريف يعني يمكن أن يخلص إليه، ولكن اختصرها الإنسان في شيء بسيط أو مثال بسيط. القيم تأتي في جواب ماذا يعني لك هذا. ألا يقولون في اللغة العربية أن الحال اسم فضلة يأتي في جواب كيف؟ فهو كذلك القيم تأتي في جواب ماذا يعني لك هذا. ماذا يعني لك السكوت؟ ماذا يعني لك الفعل الفلاني؟ ماذا يعني لك الشيء الفلاني؟ ماذا يعني لك الشخص الفلاني؟ فالقيم ليست الأشخاص، والقيم ليست الأشياء ولا القضايا. القيم هي المعاني التي نحملها تجاه هذه الأشياء. ولذلك نحن عندما نقول ننظر إلى أي عمل من الأعمال ونعتبره قيمة لأن له مكانة عندنا فله قيمة. فالصنم هبل ليس له قيمة، لكن عند المشركين له قيمة. جميل. القيمة هي المعنى الذي يحتفظ به الناس، يحتفظون لهذا الصنم بمعنى ضخم، فقيمته عندهم العبودية وقيمته عندنا الشرك. ولذلك المعنى هو ما تحمله في نفسك تجاه الأشياء. لا يعني أن هذا أفضل تعريف، لكن هذا أبسط تعريف. جميل جدا. هل هناك قيم مكتسبة أو قيم فطرية، أو أن القيم هي موحدة توجهاتها واتجاهها؟ هناك مستوى من القيم لا يستغني عنها البشر إطلاقا، ويشترك فيه الإنسانية جميعا، كالعدل والوفاء والصدق والأمانة والالتزام والإنجاز. قيم فطرية لا يختلف عليها البشر، قد لا يطبقون بعضها لكنهم لا يستطيعون إلغاءها. مثال العدل، اللصوص يسرقون عدل ولا ظلم؟ سرقتهم ظلم، صحيح. فإذا اقتسموا يقتسمون عدل. جميل. وإذا اختلفوا بينهم يختلفون لأنه لم يطبق العدل جميل. في القسمة. وكذلك الكاذب يكذب على الناس، ولكن إذا كذب عليه أحد يحتج لماذا تكذب عليه؟ لأنه لا يستطيع أن يلغي أصل هذه القيمة من نفسه وهي الصدق. هذه القيم الفطرية هي الأساس الذي يبني عليه من يدعو الناس إلى الإسلام. جميل. لأن الإسلام تدعو مسلمين بالنص الشرعي، وتدعو كتابيين بالمشترك بين مما بقي من كتب أهل الكتاب وبما بقي من ميراث الأنبياء. طيب، والمشركون دعوتهم بأصل الربوبية. طيب، الملحدون بالقيم الفطرية. جميل التي جدا. موجودة في النص. جميل جدا. دكتور صالح، هذا التعريفات والمقدمة الجميلة عن القيم تدعونا إلى أن نتساءل ما هي أعظم قيمة مفترض أن تكون داخل الأسرة بالتحديد؟
أعظم قيمة داخل الأسرة هي أعظم قيمة ارتضاها الله لأول أسرة، فإن الله عز وجل قال إني جاعل في الأرض خليفة، وكان المقصد الشرعي من نزول آدم إلى الأرض أن يقيم العبادة والتوحيد. فأعظم قيمة يفعلها الإنسان ويسعى إليها هي تعبيد الخلق لله. وإذا أصبح الأب رب أسرة والأم شريكته في المسؤولية فإنهما يسعيان إلى تعبيد الأولاد لله. عندما فرطنا في هذه القيمة قمنا نلملم القيم الفرعية مع التلم. أسهل عليك أنك تمسك الشجرة من أسفلها وتحملها، لكن صعب عليك أنك تمسكها من الغصون وتحملها. ولذلك من فرط في السعي إلى تعبيد أولاده لله من صغرهم سوف يدفع ثمن هذا التفريط بشكل من الأشكال، وتنتثر عليه القيم وتتفرع. جميل جدا. بالطبع أن هناك أشياء تشارك القيمة العظمى وهي قيمة الإيمان، فما هي يعني بشكل مما يشارك القيم العظمى الأساسية التي ينبغي أن تتقن بالنسبة للطفل؟ هناك 5 قيم فطرية. جميل. القيمة الأولى هي محبة الله عز وجل. ومحبة الله من أين تأتي؟ من معرفة فضله ومعرفة لطفه ومعرفة عنايته. أنت عشان تحب الشيء لابد أن يكون هذا الشيء قد أعطاك، صحيح، ولابد أن يكون هذا الشيء محسنا إليك، ولابد يكون هذا الشيء رؤوفا بك. تحب أباك لابد يعطف عليك. فالطفل يحب أمه وأباه لأنهم كفلوه. فالصفات التي في الكفالة توجب الحب. ولذلك غرس الحب في الأولاد بفتح عيونهم على نعم الله عز وجل ولطفه بهم وعنايته بهم، فلا يتصورون أن الله شرطيا يتتبع الناس ليحاسبهم فقط. صحيح. تعالى الله عن ذلك، بل يجب أن يتصوروا أن الله كافل لهم معين لهم لطيف بهم رحيم بهم. هذا من أجل أن تتأسس قيمة الحب. ثم يأتي بعد ذلك العدل. والعدل ما علاقته؟ العدل ليس فقط في القسمة، العدل في القسمة شأنه كبار، إنما العدل في النظر والعدل في الحكم. فلذلك سمي الشرك ظلما لأنه جور في الحكم. الخالق الله والمعظم الأصنام، المعطي الله والأصنام تشكر، هذا ظلم. هذا ظلم. صاحب الحق لا يأخذ حق. صاحب الحق في التعظيم أن يعظم لأنه هو المتفرد بالكمال، هو مستحق للتعظيم، فصرف حقه إلى غيره، هذا ظلم. وصرف حقه في الشكر إلى غيره، فهذا ظلم آخر. إن الشرك لظلم عظيم. ولذلك مما يؤسس عقل الإنسان ويرتبه أن يتعلم العدل والإنصاف في الحكم والنظر. إذا تعلم العدل والإنصاف في الحكم والنظر لا ينازعك حقك، ولا ينازع أباه في حق، ولا تنازع البنت في حقوق ليست له، ولا ينازع من ليس له من الأمر شيء من له من الأمر شيء، وتتسق الحالة. جميل جدا. ثم من القيم الأساسية والرئيسية قيم الطهر. لماذا الطهر؟ المقصود أعلى مستويات الطهر علو الهمة، أن الإنسان يترفع عن السفاسف المعنوية. لكن فين تبدأ؟ تبدأ بأن يترفع عن السفاسف الحسية، فيعلم الطفل الطهارة ويعلم الابتعاد عن القذارات. فإذا تعلم الطهارة الحسية تأهل لأن يبتعد عن الطهارة اللفظية في البذاءة. فإذا تعود عليها واكتسبها والتزم بها تأهل على أن يترفع عن القذارات المعنوية كالنظر إلى ما لا يجوز أو كالكذب أو كالغدر أو كالخيانة. وكل ما زاد إدراك الإنسان ترفع، وهذا يبقى مستوى الطهر. هذا الذي يمكن يناسب الآن الوقت المتاح. جميل جدا. هذه القيم العظمى بداية من عبودية الله عز وجل والمحبة والطهر. الكل يتساءل من المسؤول المسؤولية المباشرة عن بناء تلك القيم وأكثر من هذه القيم داخل الأسرة، أو متى يبدأ غرس القيم داخل الأسرة؟ من الملفت للنظر أو من الشيء الذي يجعلك تعجب عندما تجد المعني مثلا بالطائرة مثلا الحربية قديما كي يركب فيها 2، واحد يقود الطائرة واحد يطلق النار. صحيح. فإذا تبادلوا الأدوار تحطمت الطائرة، لأن اللي يطلق النار ما يعرف يقود الطائرة. وأيضا كذلك فشل الذي يقود الطائرة في التسديد لأنه لا يحسن التسديد. في الأسرة هناك دور للأب ودور للأم. تخصصات. الذي ألاحظه اليوم أن الاثنين قلبوا الأدوار، أخذ كل دور الآخر. انظروا إلى هاجر عليها السلام دعاء ورضي الله عنها حينما أوكل إليها إبراهيم تربية إسماعيل وحدها، وبقيت وحدها. قال إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. وتركها إبراهيم معلم
إبراهيم نبي مرسل عليه السلام. ملهم موحى إليه، ما هو بالمؤهل أنه يربي، فلماذا يكل الأمر إلى هذه المرأة التي لم تقضي معه إلا أقل من سنة؟ يعني وش أخذت في السنة هذه؟ وش درست؟ وش تعلمت؟ تأهيل المرأة ليس في كثرة المعلومات، تأهيل المرأة في قدرتها على إيصال المعلومات. هذا تأهيله، تأخذ القدر الكافي من المعاني وتتفنن هي في إيصاله، لأن عندها كل أدوات النفوذ والنفاذ. فبقيت هذه المرأة تعلم هذا الابن الصلاة. طب نجحت؟ نعم نجحت، علمته الدين وعلمته الصلاة. مؤشرات النجاح، مؤشرات قياس التقدم، أنه عندما قال إبراهيم لها، قالت له لمن تتركنا؟ قالت الله أمرك بهذا؟ قال نعم. قالت إذن لا يضيعنا. شوف الجواب. لما قال إبراهيم لإسماعيل إني أرى في المنام أني أذبحك، ماذا قال؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر، نفس جواب الأم، دلالة على أن ما في نفسها استلم منه إسماعيل نسخة، أي أن الدرس أخذه كاملا. ثم لما جاء الله عز وجل، ثم ذكر الله عز وجل الأنبياء وأثنى عليهم وأثنى على إسماعيل، قال وكان يأمر أهله بالصلاة. وش الدرس الذي تكلفت أنها تعلمه؟ قال إبراهيم ربي إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. من سيقيم الصلاة؟ إسماعيل. من سيعلمه؟ المرأة التي بقيت مع إبراهيم غادر، فبقيت معه تعلمه الصلاة، لدرجة أنه من بين الأنبياء اشتهر بتعليم أهله الصلاة. وليس أن الأنبياء مقصرون في هذا، لا، إلى هذه الدرجة. المعني بتربية الطفل هي المرأة. لماذا؟ لأنه محتاج إليها بعد الله 100%، بين قوسين طبعا 100%، لكن أقصد أنه محتاج إليها في كل شيء. فهي المعلم، وهي المغذي، وهي المنظف، وهي الحاضن، وهي الكافل، وهي الملاذ، وكل شيء محتاج إليها، ولذلك كل ما يأتي منها مقبول. الأمر الثاني أن لديها القدرة على استيعابه، واستيعاب كلفته، واستيعاب تعبه، واستيعاب كل أحواله، تقبله في كل الأحوال. فهذا يهيئ لفرصة التعلم أكثر، والصبر على المتعلم. ولهذا هي المعنية به حتى يكبر. متى يجي دور أبوه؟ فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام إني أذبحك. لما يكبر يستلمه أبوه عشان يعلم قضايا الحياة اللي برا. اليوم الذي يحصل، توقفت النائحة الثكلى واستلمت الدور النائحة المستأجرة. يأتي الولد عمره 6 سنين 7 سنين يقول للمدرس علمه. وش أعلمه؟ لازم أسير أمه عشان أعلمه. قال لي واحد كيف أربي ولدي عمره 2 سنين؟ قلت خلك الأم وتعرف، لازم تتحول إلى امرأة وتصير تعرف. طيب والأم والأب وش دوره؟ طيب الأب دوره تربية الأم. ما مقصودنا بتربية الأم؟ ليس أن الأم يعني التربية بمفهومها الوضيع أن فلان قالوا فلان أنت ما تربيت، لا، ما أقصد هذا. التربية هي النمو النمائية، هو تعليم الأم. لما بقيت هاجر مع إبراهيم سنة تعلمت منه ما يكفي لتربية ولدها، وهذا كان دور إبراهيم. بعد ما تبدأ المرأة في التربية ماذا يكون دور الأب؟ الإشراف والمساندة وتهيئة الجو. ولهذا كان إبراهيم يتردد عليهم في كل شهر مرة، يصبح في مكة ويقيل في الشام، يعني نصف يوم في السنة. كم يا أخوان؟ في الشهر مرة، في السنة 12 يوم. وبما أن في نص يوم يعني في السنة 6 أيام، وخرج هذا المخرج. والآن الزوج في البيت والأم في البيت والولد لحاله وكأنه في غربة، ونريد يحصل تربية من وين؟ جميل جدا. من خلال العرض الرائع للقيم والأمثلة داخل كتاب الله عز وجل الآن يتبين لنا أن الإسلام غرس قيم ومبادئ فاضلة عظيمة جدا، كما أنه انتشر بالقيم، وهذا شيء معروف. بودنا أن نعرج على فوائد القيم وفضلها في الثبات وفضل الثبات عليها. مسألة أن الإسلام انتشر بالقيم هذا طبيعي، لأن قلنا لكم أن القيم العليا فطرية في الناس. ولذلك لما جاء جعفر بن أبي طالب يعرف بالإسلام عند النجاشي عرف بالقيم. والمشركون إذا سألهم الناس عن الإسلام يذكرون القيم، يقولون ما هذا النبي؟ قالوا نبي يدعونا إلى ترك عبادة الأصنام، ويدعونا إلى صلة الرحم، ويدعونا إلى أن نفعل يعني يدعون إلى الإسلام من حيث لا يشعرون، لأنه دين القيم، دين الفطرة، دين الخلق. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
أما الثبات على القيم فأول ما يكون الأمر على الثبات على القيم تعلمها، لكن في القيم كلفة. فمن تعلم الصدق في كلفة، بيحملك مسؤوليات، تعترف أحيانا بشيء قد يكون فيه عقوبة، وعندما تلتزم بغض البصر في كلفة، وعندما تلتزم بأمور العفاف كلها فيها كلفة، وعندما تلتزم الأمانة في النطق والقول، والأمانة في البيع والشراء، والأمانة في إدارة الأموال، والأمانة فيما يوضع بين يديك، كلفة. هذه كلها كلفة. هذه القضايا تحتاج إلى ثبات. من أين يأتي الثبات؟ من كمال جمال الإسلام ودقته وتكامله، أنه لما جاء يقدم الخطاب الإسلامي علمك القيم وعلمك العادات، والمقصود بالعادات العادات اليومية، فعلمك الجد. فأول درس تعلموه الصحابة في بدايتهم ممنوع، هذا لا، هذا ليس لكم، فصاموا وقاموا الليل وتركوا الفراش، ثم هاجروا وتركوا الأرض، ثم تركوا أموالهم، فطام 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 فطام، حتى تعودوا وتأهلوا أن يقولوا لأنفسهم لا. لما استطاعوا أن يقولوا لأنفسهم لا أصبحوا أعلى من المغريات، بخلاف الواقع الآن اللي يقول لا تمنعه من أي شيء ولا بالضبط. فلما أصبحوا فوق المغريات من السهل يتحمل ويصبر على القيم، لأن المغريات ما عاد تهدده. وهذا هو قول النبي عليه الصلاة والسلام: حتى يصبح القلوب على قلبين، قلب أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة. الله أكبر. فوائد القيم نجدها لها فوائد فكرية، أنها تنمي عقل الإنسان وتصفي فكره، وأيضا في صقل شخصية الجيل وتميزها. ودنا تعريج بسيط حولها في فوائد القيم. من فوائد القيم بعضهم ما ذكر، لكن من فوائد القيم أيضا أنها كلية، والطرح الكلي يجمع الناس ما يفرقهم. جميل. ما حد يقدر يخالفك في الدنيا في أن العدل مطلوب. لا يوجد نظام في العالم يمنع التحدث عن الأمانة، ما يوجد ولا نظام، كلية. ولذلك لما تأتي بشيء كلي يحل أكثر من مشكلة. فلو علمت مجموعة من الناس الأمانة، كم سلوك سلبي سيختفي؟ ما يبقى ولا سلوك سلبي. لو نضجت الأمانة في قلب إنسان حتى استقام عليها، ما بقي عنده ولا سلوك سلبي، لأن الأمانة تصبح معيار في الداخل يمنع من كل خطأ. ولو نضج في قلوب العباد الحياء من الله، ماذا بقي من الأعمال؟ ولو نضج في قلوب العباد المراقبة، ماذا بقي من أعمال سيئة يمكن تفعل؟ ولو استقام في قلوب العباد خشية الله. إذن القيم كلية وطرحها كلي. من الخطأ اليوم أن تطرح التربية تجزئة، لأن التجزئة أنت تشوف هذا أنا أشوف غيره، أنت تؤمن بهذا الشيء أنا لا أؤمن به، أنت ترى مهم أنا أرى غير مهم. جميل. ولذلك لو تلاحظون نصائح القرآن الأساسية للبشر كلية، بل حتى توجيهات النبي صلى الله عليه وسلم في زمان الفتن كلية، لأن زمان الفتن زمان إيش؟ زمان افتراق، زمان اختلاف، يحتاج إلى جمع الكلمة. فالتوجيهات كلية: عليكم بسنتي سنة الخلفاء الراشدين، تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا. قال إلزم المسلمين، إلزم جماعة. توجيهات كلية لا يرشدك إلى تفصيل. طيب الفتن خطيرة، لماذا لا يعطى تفصيل؟ قال الفتن مشكلتها التفصيل، صحيح. مشكلتها التفاصيل. ولذلك يحتاج الناس إلى أن يجمعون في الكليات، وهذا حقيقة ينبغي أن يعيها أصحاب الخطب في الجمع، أن يوظفوا القيم في دعوة الناس، لأنها تجمع الناس، تجمع الفكر. وأعظم مقاصد الشريعة من أعظمها ترتيب فكر الإنسان حتى يختار الطريق الصحيح. جميل جدا. وهذا يوضح لنا بجلاء انهيار الحضارات في ظل غياب القيم. لما غاب الزمام الذي يضبط سلوك الناس انحدر الناس إلى قيم فرعية، وهذه القيم الفرعية لا يتفق عليها أحد، فما ترى هنا مناسب ترى هنا غير مناسب. ولما فقد الناس القيم فقدوا لذة الحياة، لأن الحياة لا تستقيم إلا بالفطرة، وضيعوا الفطرة. جميل جدا. أمر مهم وهو أهمية إبراز القدوات الصالحة في غرس القيم. وتجد الناس على نقيض في هذا الأمر، تجد من يوكل الأمر يقول الأسرة هي المسؤولية المباشرة، تجد من يعلق الأمر بالمدرسة، تجد من يعلقه بخطيب الجمعة، بالداعية، بالتربوي، وهكذا. أخي الحبيب، من وسائل القرآن في طرح الفكر وطرح الفكرة استخدام المثل، ليس ضرب المثال، المثل هم القدوات. نعم. النبي محمد تلقى دروسه من القرآن عليه الصلاة والسلام، فهو تربية الله.
فلما جاء القرآن يعلم هذا النبي كيف علمه؟ قال اصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. ثم يقص له في سورة هود من أولها إلى آخرها مسيرة الأنبياء، ثم يقص له في سورة يوسف مسيرة نبي واحد كاملة، ثم في كل مرة من المرات يحتاج فيها النبي إلى توجيه يذكر بنبي من الأنبياء، ثم يقال له بعبارة صريحة واضحة بأن هؤلاء قال بهداهم اقتده أمر، ثم يقال له ولمن بعده أن نسبك هم هؤلاء، إن هذه أمتكم أمة واحدة. أمتكم قيلت ماذا بعد ذكر الأنبياء جميعا؟ إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. ثم كان النبي إذا واجهت المشكلات يسترجع درس المثل فيقول رحم الله أخي موسى أوذي بأكثر من هذا فصبر، رحم الله أخي فلانا، يستذكر هذه المثل لأنها مثال. يا أخوتي الإسلام لو نزل هكذا ما استوعبه الناس، ولكن الإسلام ينزل فين يكون مشاهد؟ لابد يكون مشاهد في شخص، فيكون مشاهدا في شخص النبي عليه الصلاة والسلام. من السهل علينا تقليد النبي لأنه بشر، وسهل علينا ممارسة الدور البشري، فيتمثل الدين في شخص النبي. خذوا عني نعم، ولذلك طلب منا الاقتداء بالسنة والاتباع، فالاتباع والسنة والتطبيق والتفاصيل في حياة النبي عليه الصلاة والسلام. أنت أيها المربي تقول كلام، لكن لن يصبح هذا الكلام مؤثرا إلا إذا رؤي في شخصك، لأن البشر يتلقون بالمثل، بالفطر هذا فيهم يتلقون بالمثل ويظهرونه. مهمة الشيطان أن يبرز لك مثلا غير المثل المناسب، يبرزهم ويجعلهم هم المثل. ولذلك تلقى رموز الفن، تلقى رموز الضلال يمجدون لماذا؟ عشان يصبحون مثلا يقتدي بهم الناس فينحرفون عن القيم. جميل. ما المطلوب في مسألة القدوة؟ مسألة القدوة أن لا تظن فقط أن القدوة فقط لأولادك، بل أنت قدوة لكل من يراك، فعليك أن تتمثل دورك ليراك فيك الناس الإسلام، يرى الناس فيك الإسلام فيقتدون بك. ولهذا انتشار الإسلام في البلدان التي لم يدخلها أحد فاتحا، إنما عندما رأوا الإسلام ماثلا في أخلاق الناس. ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله الصديق. كما أن هناك قيم عالية ومتميزة وقيم شريفة، تجد أن هناك شيء يضادها أو بما نسميه مفسدات القيم. بدنا دكتور لو تعرج على مفسدات القيم حتى تتنبه لها الأسرة. الحقيقة أن ما الذي يفسد الحبوب التي هي البذور؟ السوس. صحيح. لا يوجد شيء يفسد القيم إن القيمة تأتي ويأتي شيء ضادها مباشرة، هذا ما هو موجود. ما في أحد يقول لك العدل، لا نريد الظلم، لكن يذهب إلى المكونات، إلى المحتوى فيفسد المحتوى. فنمارس الظلم بشعار العدل، ونمارس الإفساد بشعار الإصلاح. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض إيش؟ الفساد. فرعون ما يبغى الفساد، يريد الإصلاح. لا أريكم إلا ما أرى ولا أهديكم إلا سبيل الرشاد. استخف قوم، استخفهم فين؟ في المكونات، استخفهم في المعلومات والمعارف، استخفهم في المضامين، فاستخف قومه فأطاعوه. اليوم ما الذي يحصل أيها الأحبة؟ أننا كلنا لا نريد أن نكون مسرفين، لكن عندما نمارس الإسراف نأتي بتفسيرات وتبريرات تمرر الإسراف بحجة الكرم، بحجة العيب، ثم نأتي إلى الفضيلة تبقى الفضيلة زي شفت العثة كيف تأكل خشب من جوا، تبقى الفضيلة هكذا هيكل، والفضيلة قد اختلمت من الداخل. لماذا؟ الفن، تتبع الرخص والمباحات يقولون، ثم لا يبقى من الفضيلة شيء. ثم نأتي بعد ذلك إلى مسألة الأخوة في الله. ما بقي من الأخوة شيء إذا كنت ترى أنك أفضل من غيرك. والقانون في الأخوة والعقد في الأخوة ألا ترى لك مزية على مسلم. لو شهد أن لا إله إلا الله الآن رجل في الصين، يجب أن تشعر أنه لا يختلف عنك في الحقوق ولا في الكرامة ولا في العزة في شيء أبدا، بمجرد أن شهد أن لا إله إلا الله. هذا عقد الإسلام. فإذا شعرت أن في مزية تبغى تختبر نفسك في مضامين التواضع، أنك متواضع لله. إذا لف عليك واحد من ربعك يعني زعلك صحيح، ولا ودك أنه لف عليك بالسيارة، لكن لو لف عليك هندي، بابا قل للهندي يلف علي بعد، ليش استكبرتها منه؟
لأنك تشوف نفسك أكبر منه. صحيح. هذا مؤشر يكشف لك محتواك الداخلي وكم عندك من نسبة الجاهلية أو أفعال الجاهلية إن صحت العبارة. وعندما تأتي الخادمة تناقش خدام وتتكلم وتتفلسف بعد، مسلمة من حقها أن تتكلم، ما في فرق أبد، لا يوجد فرق، لا يوجد فرق للتقوى، والتقوى جوا ما نعرفها لا أنا ولا أنت، ما في فرق إطلاقا. هذا نقصد أن المضامين هي التي تفسد القيم. طيب وين المشكلة؟ في الرصيد المعرفي. الناس ما عاد يتلقون المعارف الشرعية، الخطب يحضرونها متأخرين. من منكم خطيب جمعة إذا طلع على المنبر قال السلام عليكم ورحمة الله يشوف كم الحاضرين، ولما يبدأ في النصف الثاني من الخطبة الثانية المسجد يكتظ بالناس. إذن أغلقنا باب المعرفة. محاضرات ما عندي غير صفين. طيب وتعال تجد في تويتر متابعة أخبار الناس، لكن الذين يدلونك على الله ما حد يتابعه. موقع الشيخ عبد العزيز بن باز ما حد يدخل، لكن فلان اللي يكتب عن الأحداث والوقائع والمشاكل ولا سفيه من السفهاء كل يوم يرمي نفسه في برميل وكل يوم يلطخ نفسه بحاجة ويصور نفسه، المتابعين والسدج خلفه، حتى الذين تتوقع فيهم الخير وراءه. الرصيد المعرفي يتوقف. ما فين تبنى القيم؟ لا شيء، ما في بناء للقيم. ومن هنا الشيطان يفسد القيم، أن يفسد محتواه، إما يحجب عنك المحتوى أو يشوهه لك. جميل جدا. هل يمكن أن تكون هناك مفسدات من داخل الأسرة؟ البعض يقول دائما مفسدات قيم الأسرة تكون من خارجها، لكن هل يمكن أن تكون هناك مفسدات من لما تفرط الأسرة في دورها التربوي، لما يترك الطفل الصغير بدون اتصال. إيش معنى بدون اتصال يا إخوان؟ الطفل الصغير من لين يوصل 7 سنوات ما حد يعطيه وجه ولا حد يتكلم معه. صحيح. ولا حد يتحدث معه، ويغفل ويهمل. إيش تتوقعون أيهما أكثر إغراءً؟ القصص اللي في الكتب المكتوبة ولا الآيباد؟ ها جاوبوني. في الواقع، تكلم عن الواقع. صحيح. لا تشغل ذكائك، الواقع. يعني قلت هذه قصة يا ولدي بك تقراها وهذا جهاز آيباد، وش يختار؟ طيب سأحكي لكم بيت من البيوت اشترى أجهزة الآيباد لأولاده لأنهم أقاموا عليه مظاهرة في البيت وطالبوا بجهاز الآيباد، رضخ وفي نيته أن يسحبها منه. فلما أخذوا جهاز الآيباد ما عارف كيف يسحبها، زارتهم العجوز الجدة في البيت، يقول حتى الأولاد ما التفتوا للآيباد إطلاقا، قاعدين عند العجوز وتعلمهم ومدري ايش تقول لهم وكذا، مبسوطين منه. ظهر الخلل. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب. ما قدرت أصير مثل أمي التي ربما ما تعرف تقرأ إلا حروف بسيطة. قال صرت أفكر وش السر، فوجدت السر في السواليف والحكايات. يستحيل أن الله يكلفك بالتربية ويجعلها مستحيلة، ويستحيل أن الله يكلفك بتحصين أولادك والحصانة مستحيلة، لأن الله حكم عدل لا يكلف فوق الوسع، ولو كان هذا فوق الوسع يعذرك. قال قوا أنفسكم وأهليكم نار. إذا تستطيع في الجملة، لكننا لا نتأمل أننا نستطيع. يقول رحت جبت القصص من المكتب وصرت أقول تعالوا عندي حكاية، قال يقعدون لدرجة أن نقعد على الكنب وهم يتسدحون. قالوا اقعد أقرأ لهم القصة، وبعدين جتني فكرة ثانية أني أصور الصور وأخليها على الكمبيوتر عندي، ولا جيت أقرأ أفتح الصورة اللي في القصة نفسها. الصورة الثابتة تصنع في الطفل ما لا تصنعه الصورة المتحركة، لأن الصورة الثابتة من يحركها؟ هو الخيال. أما الصورة المتحركة هو سلبي ما يتحرك، الذهن واقف. لو حد مسك يدك هذه وطلعها 1000 مرة ما يصير فيها عضلات، لكن لو حركتها بنفسك يصبح فيها عضلات. فلازم الذهن يتحرك بنفسه حتى ينشط. يقول صرت أقرأ وهم يتأملون الصورة ويعيشون الخيال ويسألوني. قال فتبين لي عندهم أخطاء في المفاهيم ومصايب يؤمنون بها وأنا لا أدري، وقضايا كانت مشوهة لأفكارهم، وساوس ومخاوف تبينت لي من خلال الحوار. قال يقسم الرجل إن لي الآن قرابة السنة إن الآيبادات مرمية حتى تكسرت، ما سألوا عنها ولا يدرون عنها، فقط أعطيهم إياها. وهذا يقول اعتبره خطأ مني إذا سافرت مشوار طويل عشان لا يصجني في السيارة أقول خذوا شغلوا لكم فلان كرتون فكوني منكم شوي. قالوا مع هذا اعتبر هذه مجازفة مني، ينبغي أن يكون. طيب تدرون يا إخوان السر وين؟ السر له في القصة، السر في أنه اعتبر نفسه مسؤول وأعطاهم وقت. جميل جدا. فنحن مسؤول، بالذات اليوم نحن مسؤولون. الذي يتتبع أغلب هؤلاء الذين انحرفوا حتى فكريا لم يكن لهم حظ من الجلوس مع أهلهم. صحيح.
كانوا مغيبين وهم داخل البيت. يقول واحد من الناس إذا بغيت أولادي يجون عندي يبغاهم في شيء أنادي ما حد يجيني، قال أروح للديسيل وأطفيه، يخرجوا من جحورهم فأجمعهم ونغلق شغلنا أنا وياهم، بعدين أشغله ويتفرقون كل يبحث عن رزق. جميل جدا. دكتور صالح، الكل حينما عرف هذه القيم السامية يعني مفرداتها وكيفية الدخول إليها يتساءل كيف تكون عملية بناء القيم، ولعلنا نختم بهذا. والله هذا ذكرت بعضه في الطرق القصص، في طريقة القصة، وذكرت بعضه في توفير المعلومات والمعارف. جميل. يعني ينبغي. والثاني في المثل، تكون أنت مثال أمامه، أنت مثال بين. جميل. الرابع يا أخي أن تتحدث عن رموز الخير في الحي، في البيت، في الماضي، مع الأولين، في سير الصحابة. تحدث عن المثل. يستحيل أن القيم تثبت إلا بمثال في الذهن يثبتها، رمز يثبتها. ولذلك قص الله لنا سير الأولين حتى تبقى في أذهاننا نقتدي بها، لأن يستوعبها الذهن ولا ينساها. وبعدين ما فيها كلفة على الذهن، ما في كلفة. يعني لما أشرح لك شرح تجريدي ذهنك يتعب، لكن لما أشرح لك عن طريق مثال وقصة ذهنك ما يتعب، فما كلفة من الذهن، ما فيها كلفة في الذهن، فيتلقاها الذهن بسرعة. تقريبا هذا اللي أقدر أقوله في الوسائل، لأن الوسائل طويلة وهي تأخذ لها أكثر من يوم، جزء منها ذكرناه في الدورة قبل قليل. شكر الله لكم دكتور صالح، ونشكر لكم الله تلبيتكم لهذه الدعوة، دعوة خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة في عامها الثامن عام 1437، وكان حديثنا وموضوعنا حول بناء القيم داخل الأسرة. نشكر لكم دكتور صالح هذا الوقت وعلى ما تفضلتم به، وشكر الله لكم حسن حضوركم واستماعكم، وشكر الله لكم مشاهدينا الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الصلاة والسلام. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.